بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله يا شباب بنبدأ محاضرة الكف أو الأدوية المستخدمة في الكف أو الأدوية المستخدمة في الإيش؟ في الكف، أو نسميها حاجة كف ايجنتس. طيب الكف ناخذ فكرة بسيطة أو الباثوفيسيولوجي حق الكف عشان نعرف ما الذي يحدث في الكف. أولا أنتم عارفين أن الكف هو بروتكتيف ميكانيزم، هذا رقم واحد. إنه بروتكتيف ميكانيزم الوظيفة له إنه بيعمل يعني طرد للفورين ماتيريالز التي دخلت إلى داخل الرئة، وممكن حتى الانفلاميشن. هو بروتكتيف ميكانيزم، وبالتالي should be not stopping indiscriminately، معناها ممنوع توقف السعال دون أن تعرف السبب. زيه زي الدياريا، يعني الدياريا برضه كمان احنا ما بنعالجوش لما نعرف ما هو سبب الدياريا. لأنه أنت الآن لما تجي تعالج الكف في معك حاجة اسمها سبيسيفيك تريتمنت وفي معك نان سبيسيفيك تريتمنت، يعني معزول السبب. أول شيء نعالج السبب. ما هو سبب السعلة؟ ما هي الأمراض التي ممكن تجيب لك سعلة؟ هارت فيلر. اثنين، الأزمة. أي مرض ضروري نعالجه. نعالج ايش؟ المرض. إذا الكحة أو السعلة بتزعج المريض وما بتخليش ينام أحيانا، ما بتخليش يمارس حياته الطبيعية، تضطر انك تستخدم 3 مجموعات اللي هي الانتيتيسف اللي هي مثبطات السعال المركزية، أو رقم 2 بتستخدم الميوكو لايتكس محللات البلغم، أو 3 بتستخدم الايش؟ الإكس بيكتورانت. وفي أدوية أخرى ممكن تستخدمها في السعلة اللي هي البرونكودايليتورز وأنتي هيستامين، حاجة اسمها الدملوسنت اللي هي ايش؟ الملطفات أو الملطبات. طيب كيف يحدث السعال؟ يحدث بالآلية التالية. أنت معك طبعا الرئة. الرئة ايش اللي بيحصل؟ طبعا في معنا حاجة اسمها ميكو كيميكال أيضا ريسبتورز. هو في معنا إريتنت ممكن يسبب لنا ايش؟ إريتنت في الرئة، أي حاجة اللي هي سواء كان انفلاماتوري ميدياتورز أو حتى مواد كيميائية أو استنشاق روائح أو أي حاجة بيحفز لنا هنا إريتنت مباشرة عن طريق الباراسمبثاوي للمظلة. المظلة مباشرة بيعمل لنا ايش؟ استيميوليشن ليش؟ الكف سنتر، وبالتالي تحدث عندي ايش؟ الكحة. فأنت ممكن تستهدف مركز الكحة في المظلة، هذا رقم 1، تستهدفه بهذه الأدوية اللي احنا تكلمنا عليها انتيتيسف، أو ممكن طبعا هو منها الانتيتيسف ممكن يكون سنترالي وممكن يكون ايش؟ بريفرالي. بريفرالي هنا تعمل ريليف، تعمل ايش؟ ريليف يعني تلطيف، تمنع ايش؟ الاريتيشن. هذا ايش؟ بالنسبة للميكانيزم اوف كف. ما هي الأسباب اللي ممكن تؤدي إلى الكحة؟ قلنا أسباب عديدة. أولا ممكن تكون عندي ريسبيراتوري، مشكلة في الريسبيراتوري، مرض. أيضا يكون كارديوفاسكولار باثولوجي، أو بعض الأدوية مثل الاي سي انهبيترز ممكن تسبب عندك ايش؟ كحة، مثل الكابتوبريل، مش قلنا اعمل انديوس للكحة الجافة. طيب الأسباب ممكن أخطر سبب أو أكثر سبب يسبب الكحة الكرونيك المزمنة اللي هي حاجة اسمها بوست نازال دريب. بوست نازال دريب بيكون عنده مشكلة بالنازوفارينجيال. نازوفارينجيال بيخرج سائل، والسائل هذا لما يروح على المجاري التنفس بيعمل تهيج للمجاري التنفس، وبالتالي على طول مباشرة كف سنتر، ومن كف سنتر على طول بيعمل ايش؟ كف أو سعال. هذا أكثر سبب ممكن يسبب الكرونيك كف. الكحة المزمنة بيجي لك مريض أحيانا واصل عنده كف كف كف، يعني سعلة واصل بشكل متواصل، يكون هذا أكثر سبب يسبب عندي ايش؟ الكحة. فايرال انفكشن، برونكوتايتس، أزمة، ألرجيكس، ميديكيشن، ووبين كف، السعال الديكي بسبب الانفكشن، سموكينج، أسيد ريفلكس، ارتجاع حامض المعدة وغيرها ممكن تكون اللي بتعمل لك انديوس ليش؟ للكف. وبعض الأدوية اللي احنا ذكرناها سابقا مثل الاي سي انهبيترز. طيب الميكانيزم احنا شرحناه، قلنا الإريتنت اللي موجودة في جدار الشعب الهوائية بترسل إشارات المظلة، ومن المظلة طبعا في البرين ستيم، البرين ستيم اللي فيها المظلة على طول مباشرة بيعمل لي تحفيز للكف أو للسعلة. أنت عشان تعالج معك أول شيء ضروري تقسم الكحة، ضروري جدا. لو كان عندك سعلة نسميها أكيوت أقل من 3 أسابيع، وإذا كانت أكثر من 8 أسابيع نسميها إيش؟ الكحة المزمنة. المعالجة دائما تبدأ بالسؤال التالي: السعلة الذي عندك يا مريض هل هي سعلة جافة ولا سعلة ايش؟ رطبة؟ عشان كذا ضروري نعرف. إذا كانت unprotective يعني سعلة جافة فلها أدوية خاصة، وإذا كان protective فلها ايش؟ أدوية أيضا أخرى.
طيب السعلة الجافة تستخدم لها ايش؟ انتيتيسفس. اذا قلنا اذا كانت جافة احنا بنوقف السعال بنمركز ليش؟ السعال في الدماغ او في ايش؟ المظلة، تعطيها انتيتيسفس. والانتيتيسفس حاجتين، اما تكون سنترال واما تكون ايش؟ بريفرال كما سنعرف. اذا كانت سعلة مع بلغم او سعلة نسميها ايش؟ مع البلغم ممكن تستخدم اما الاكسبكتورانت اللي هي بتزيد من نسبة السوائل في البلغم، بالتالي تخليه اقل لزوجة وبالتالي سهل انك تطرد البلغم بالسعال. طبعا من الذي بيطرد البلغم؟ هو السعال، ويعتبر البلغم هو ايش؟ احد محفزات السعال. طيب او انك تعمل تذويب تحليل للبلغم، بالتالي يسهل على السعلة انها ايش؟ بتخرجه، بس بشرط انت ممكن تستخدم ميكولايتيك وتستخدم ايش؟ اكسبكتورانت مع بعض، سهل. اما انك تستخدم اكسبكتورانت مع ميكولايتيك وتستخدم معاهن انتيتيسفس غلط. لا بس في ناس بيغلط، مثلا تعطيك دواء للسعال بيعطيك كوداين مثلا او ديكستروميثورفان وبيعطيك جنبها ايش؟ طارد للبلغم، معناته انت الان يعني تلغي التاثير او الفعاليه. انت الان حللت البلغم، من الذي بيطرد البلغم؟ من السعال. طيب كيف توقفه مركزيا؟ فالذي تعمله انت غلط. اذا يا تجيب محلل البلغم لو كان عند المريض بلغم، او بتعطيه انتيتيسف لو كانت السعلة جافة، وبالتالي بيرجع لك مريض اصلا. تخيل انت يعني انت اعطيته ايش؟ مثلا عنده بلغم وانت اعطيته مثبط للسعال مركزي مثل الديكستروميثورفان. ايش الذي بيحدث؟ انت وقفت السعال، بالتالي تسمح للبلغم انه يتراكم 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 يتراكم، لانه ما فيش ما يطرده، السعال موقف. فبالتالي انت الان اصبحت في مشكله. طيب لو هذا اعطيته لو كان عنده سعلة ايش؟ يعني عنده بلغم وانت اعطيته علاج للسعلة الجافة. طيب لو كان عنده السعلة جافة وانت اعطيته مذيبات للبلغم، ايش الفائدة؟ ما في شيء فائدة. فعشان كذا معرفة ما هي نوع الكحة بتؤدي الى معالجة ايش؟ صحيحة. اذا الثلاث المجموعات الرئيسية اللي بنستخدمها في معالجة الكحة، وفي معانا الجينوتيف ممكن تضيفها مع ادوية السعلة. لو كان سبب السعلة تحسس بتعطي انتي هيستامين، لو كان سبب السعلة برونكو كونستريكشن بتعطي برونكو دايليتيشن، او ممكن تستخدم فارينجيال ديموليسنت او دملسنت اللي هي ايش؟ الملطفات. هذه ممكن تستخدمها اللي هي اللوزنجز، المصوص، المشروبات، العسل، الليكوريش، عرق سوس وغيرها من الايش؟ من الملطفات. انت ممكن تحصل مستحضرات السعال، ما فيش دواء سعال في بو مادة واحدة فقط، دواء السعال مادتين 3 مواد او 4 مواد. فنبدأ بأول مجموعة اللي هي الانتيتيسف. معك سنترالي الذي بتشتغل سنترالي، وهي الكوداين او الفلوكوداين والهيدروكوداين، او بتستخدم ايش؟ ديكستروميثورفان، حاجة اسمها اوبيوتس، ولكن له تأثير ايش؟ يعني قليل على الايش؟ بالادمان والايفوريا. او ممكن تستخدم اللي هي ايش؟ قلنا الطرفية الذي في الشعب الهوائية نفسها بتقلل من الإيريتانت. أول حاجة ممكن تستخدم فارينجيال ديموليسنس، شراب سايربس، أو لوزنجز اللي هي ليش؟ المصوص الحلق، محتوي على عدة مواد من ضمنها العسل والليكوريش وغيرها. أو تستخدم الستيم انهيليشن، بخار الماء. خذ لك زجاجة ماء كذا وحطها على ليش؟ ماء بس، واغلي الماء واستنشق البخار تبعه فقط. ايش يعمل بخار الماء؟ بيقلل لك الإيريتانت الموجود هنا، بيعمل لك طبقة من الماء على ليش؟ أو بخار الماء على المكان اللي فيه إيريتانت. مش أحيانا قلنا إيريتانت، أحيانا أي سبب من أسباب الإيريتانت. وأيضا بيعمل لك إفراز للميوكس، وبيعمل طبقة على الجدار اللي هو إيريتانت أصلا الجدار، وبالتالي يقلل لك من ليش؟ من الكحة. فقط ماء، تغلي الماء فقط. موضوع انك تضيف له زيت النعناع او كذا، هذه اضافه فقط، ريحه ليس لها تاثير وليس لها ميكانيزم في التاثير. التاثير فقط هو لبخار الماء، في الاخير الماء، بخار الماء. وهذا يستفيد منه الاطفال. احيانا ما تحصلش دواء مناسب للاطفال، اللي فيه كوداين ما ينفعش، لانه الكوداين لا يستخدم لاقل من 6 سنين. الحامل، المراه الحامل تروح واصل تدي لها لا جوافه الجوافه ما يجيبش معك نتيجه. فافضل شيء تقول لها ايش؟ ستيم، بخار الماء، انهيليشن، وبالتالي بيعمل ايش؟ بيعمل تلطيف للشعاب الهوائيه. في دواء ثاني اسمه بنزوناتيت.
بنزوناتيت. بنزوناتيت من اسمه شفتوا البنزوكاين والبروكاين وكذا المخدرات الموضعيه، تقريبا كذا انت من اسمه يعني انك تعرف ما هو تاثيره. ايش بيعمل؟ بيعمل تخدير، حاجه مثل ليش التخدير الموضعي للشعب الهوائيه واللي كانت اصلا ايريتنت، فيها ايريتنت، فبالتالي تمنع الاحساس داخل الشعب الهوائيه وبالتالي ايش بتقلل من الكف. هذا البنزو ايش ناتيت، لكن له عليه سايد افكت ومشاكل استخدام مثلا الحمل وكذا، عشان كذا ما عاد بنحصلوش بكثره في ليش في المستحضرات حق السعال. نيجي للسنترالي. السنترالي اللي هي ايش؟ الاوبيوتس، واحنا قلنا الاوبيوتس موجود في بعض مستحضرات السعال، احنا للاسف ما زال موجود لعندنا لحد اليوم، لكن في بعض الدول خلاص استغنت تماما عن اي ادويه للكحه موجود فيها ايش؟ الكودايين. اغلب الدول تخلصت منه تماما. الشركات برضو كمان لم تعد تصنع الشراب سعله فيه كودايين. المشكله انه كان ابيوز، الناس يستخدموه بشكل ايش؟ سيء. بيشرب الزجاجه كامله عشان ايش؟ يحصل على النشوه، وهذا ما يحصل معنا الان مع السلبادين. زي ما قلت لكم سابقا في محاضره الازمه، قلنا السلبادين بسبب انه وجود فيه الكودايين ايش يعمل؟ يعني بياخذوا حبتين 3 حبات عشان يحصل على ليش؟ على الادمان. البركه فيكم ان شاء الله، ما تكثروش من بعد، يعني وفي الاخير دواء صداع تبيعوه ليش؟ ينعدم ليش؟ طيب الكودايين لما يجي يسالك على الميكانيزم انت عارف انه بيستهدف مستقبلات الاوبيوتس زي ما اتفقنا سابقا في محاضره الاوبيوتس، ولما تستهدف مستقبلات الاوبيوتس انت اصلا بتعمل انهبيشن ليش؟ لتاثيرات الجلوتامات اللي هي زياده الاشارات الكهربائيه وبالتالي زياده ليش؟ مرات السعله. احنا اتفقنا انه في معانا مستقبلات ليش؟ الاوبيوتس، مستقبلات الاوبيوتس لما انا احفزها هي اصلا مثبطه، فبالتالي تغلق قناه الكالسيوم وبالتالي منع اطلاق ليش؟ الجلوتامات اللي هو يعتبر اكسايسيتري، فبالتالي بتزاد السعله. واضح؟ هذا الكودايين احنا اخذنا ميكانيزم سابقا. طيب احنا قلنا الكودايين المشكله الكبرى له انه ابيوز، له استخدام كثير، ايضا اذا استخدموا كميات كبيره ممكن يعمل ريسبيرتوري ديبريشن خاصه عند الاطفال، لذلك ممنوع استخدامه عند الاطفال اقل من كم؟ من 6 سنوات. ايضا يعمل ثيكنينج، يضخم ليش؟ البلغم. مو هو ما يضخمش، هو اللي بيحصل انه بيعمل انهبت ليش؟ للكف، فبالتالي انت لو صرفته للمريض عنده اصلا بلغم، فبالتالي البلغم بيزداد ويتراكم وبالتالي ما بيحصلش اخراج ليش؟ للبلغم. كونستيبيشن زي ما اتفقنا سابقا مع ادويه الاوبيوتس كلها بتعمل ايش؟ كونستيبيشن. ديكستروميثورفان، الديكستروميثورفان هو الان دواء السعال الوحيد الذي بتحصله في معظم مستحضرات الايش؟ السعال. لو نزلت السوق طبعا او الصيدليات لما تقول له تجيب لي شراب سعال اغلب الماده الموجوده فيها ديكسترو ايش؟ ميثورفان، وبالتالي احنا ما بنصرفش الديكستروميثورفان الا في حاله ايش؟ السعله الجافه. طيب يعتبر الديكستروميثورفان سيمي سينثيتيك من الايش؟ من المورفين ديريفيتيفز، يعتبر افكتيف والافوريا حقه قليله، ما بتحصلش افوريا ولا تحصل تاثيرات على السي ان اس الا في حاله الهاي دوز، وبالتالي ممكن تحصل عندي سايد افكت في حاله الهاي دوز فقط، يعتبر دواء امن. طيب الان الاكسبكتورانت نسميها ميوكو كاينetics. ميوكو ايه؟ كاينetics، لا مش مذوبات، ميوكو كاينetics، محركات البلغم، وفي حاجه اسمها ميوكو لايتكس، محللات البلغم. هذا الفرق بالتسميه، هي اكسبكتورات او مذيبات البلغم. طيب اذا اكت بريفرالي، هذا اكيد انها ايش بتعمل؟ تزيد البرونكيال سكريشن. كيف نزيد البرونكيال سكريشن؟ ليش؟ هو معك بلغم كتله واحده ما بنستطيعش تخرجه الكف، فبالتالي بتزود عليه الماء، بيزداد حجم البلغم ويصبح اقل زوجة وبالتالي يطلع. هذا عشان تعرف الفرق، هذا رقم 1 الاكسبكتورانت. ففي معك جوانفيزين وبوتاسيوم ايودايد وامونيوم كلورايد ومعانا ايبيكيك. طيب هذم اللي اكثر استخداما الان جوانفيزين منهم. البوتاسيوم ايودايد معاه مشاكل سايد افكت كثير حنتكلم عليه الان وبالتالي لم يعد يستخدم كثير، والامونيوم كلورايد كذلك، والايبيكيك اللي هو عرق الذهب برضه كمان ايش؟ لم يعد يستخدم بكثره، ممكن تجدهم لكن ما عاد فيش استخدام لهم بكثره. طيب الجوانفيزين increase the volume and reduce viscosity of ايش؟ secretion. زي ما قلت لك بيزيد السكريشنز داخل ايش؟ الرئه، وبالتالي يعمل ايش؟ تلطيف للبلغم، وبالتالي يمكن يسهل خروجه بالكف. سايد افكت نوزيا وفوميتنج وابدومينال بين ودراوسنس وايش؟ وهيدك.
هذا الجوانيفيزين، وممكن تحصله بكثره في شراب السعال الذي يستخدم كطارد للإيش؟ للبلغم، مثل الاسكوريل اللي كان موجود امامك. الاسكوريل طبعا منه نوعين، للسعلة الجافة والسعلة ايش؟ اللي فيها بلغم. البوتاسيوم ايوداد من اسمه فيه ايودين، في ايش؟ ايودين. وطبعا الايودين انت عارف معاه مشكله وتاثير. اولا هو بيشتغل باليتين، نسميها دايركت واندايركت. فكيف يشتغل دايركت ويشتغل اندايركت؟ اول شيء ايش بيعمل؟ هو بيحفز السكريشن. انت يكون معك بلغم هنا مترسب على الجدار، طيب السعلة بتجي لكن ما بتستطيعش تخرج البلغم هذا، ايش بتعمل؟ بيزيد السكريشن، وبالتالي يزداد حجم الايش؟ حجم الميوكس او السبيوتم، وبالتالي يستطيع السعلة انها تخرجه. هذا واحد. الشيء الثاني هو اصلا وهو خارج من الرئة يسحب معاه جزيئات الماء الموجودة في الرئة، ويوصل طبعا ياخذ معاه ماء ويوصل لمنطقة السبيوتم، وبيزيد من حجم السبيوتم، بالتالي ايش؟ تصبح السبيوتم حجمها قابل للاخراج عن طريق الايش؟ الكف. اذا نسميه دايركت واندايركت. ليش دايركت واندايركت؟ دايركت لانه اصلا يفرز السائل لداخل الايش؟ لداخل الشعب الهوائيه نفسها اللي موجود فيها السبيوتم، وايضا يسحب جزيئات الماء وايضا يعطيها ليش؟ للسبيوتم، وبالتالي يطلع السبيوتم من داخل الرئه بطريقه ليش؟ الكحه. اذا هذا ايش معنى دايركت واندايركت. طيب المشكله في الايودين. الايودين او الايودين انتم عارفين انه يتداخل او انترفير مع ليش؟ مع الغده الدرقيه، وبالتالي وجود الايودين داخل الجسم حيعمل هايبوثايروديزم، نقص نشاط الغده الدرقيه. هذا واحد. اثنين، بيفرز عن طريق السلايفا، ايضا بيعمل لي تحفيز للغدد اللعابيه، وبالتالي يطلع ايودين. الايودين دائما يطلع عن طريق اللعاب، هو صح في الرئه وبعدين ايش؟ عن طريق ليش؟ اللعاب، وبالتالي يزيد من الساليفيشن. اثنين، فبالتالي يعمل ميتاليك تيست اللي هو الطعم المعدني. swelling and salivary and lacrimination ايش؟ او lacrimal glands، يعني يحفزها، وبالتالي برضه كمان يفرز ايش؟ الدموع، ويعمل هايبوثايروديزم. لكل هذه الاسباب وهذه السايد افكت الايوديد لم يعد يستخدم بكثره. طيب ميوكولايتيك، محللات البلغم، في معنا ثلاثه ادويه: برومهكسين، امبروكسول، واسيتال سيستين، او نسميه ان اسيتال سيستين عشان احفز عندك الذاكره لدواء قد سمعته من قبل. البرومهكسين يا شباب عشان تعرف عليه بعض المعلومات، اولا البرومهكسين يتحول داخل الجسم الى امبروكسول، والامبروكسول هو اصلا دواء انت تعطيه من خارج الجسم. برومهكسين يا شباب، الامبروكسول يدخلوا في تركيب السبيوتم ويعملوا له ايش؟ تحليل، او يعملوا له ايش؟ تكسير. اذا المجموعه الاولى اللي كانت اكسبكتوران تزيد من السائل داخل الرئه، هذا ما يزيدش من السائل، هذا ايش يعمل؟ يدخل في تركيب السبيوتم نفسه. طبعا الانسيتال يستخدم انتيدوت للباراسيتامول. احنا اخذناه في المقدمه، مش كان الباراسيتامول يتحول لان اسيتايل بنزوكيونين اللي هو المركب السام، فعشان الذي يعمل له اخراج او ديستركشن كان يعمل ديستركشن الهيباتوسايتس، فبالتالي نعطي الانتيدوت فور ايش؟ باراسيتامول. طيب نيجي للاستال سيستين، كيف يشتغل الاستال سيستين؟ تعال نشوف كيف يشتغل الاستال سيستين بالميكانيزم اوف اكشن. هذا نرجع للبرومهكسين. البرومهكسين احنا قلنا يدخلوا في تركيب السبيوتم ويعملوا له تحليل او تكسير. طيب امبروكسول يعتبر ميتابولايت للبرومهكسين، معنى انه البرومهكسين تحول داخل الجسم لايش؟ لامبروكسول. هو لانه شوف بس في حاجه مهمه جدا، هذوما الميوكولايتيك لانهم اصلا يحللوا الميوكس، فبالتالي بيحلل الميوكس داخل جسمك كله مش فقط في الرئه، فهو بالتالي يروح للمعده او للجاستريك وبيعمل اريتيشن. ليش اريتيشن؟ لانه برضه كمان حلل عندي الميوكس الذي يعمل ايش؟ حمايه لجدار المعده، فبالتالي يعمل اريتيشن، فبالتالي ممكن ايش؟ ممكن يزداد مش يزداد، هو نفسه بس يعمل اريتنت لليش؟ لجدار المعده. طيب الان نجي للاسيتال سيستين. الاسيتال سيستين ايش يعمل؟ طبعا انت عارف السبيوتم في حاجه اسمها سلفايد بوند او داي سلفايد بوند، في معك الروابط الذي تربط ما بين السبيوتم في حاجه اسمها داي سلفايد بوند، يعني ثنتين كبريت، فبالتالي ايش؟ نوعها كبريت، رابطه ايش؟ كبريتيه. ببساطه هو يدخل ان اسيتال سيستين يعمل لهذه اتش هنا ويعمل لهذه اتش هنا وخلاص، اللي هي بيضيف لها الاتش. اضافه الاتش هنا على طول تنكسر الرابطه، وبالتالي تحلل عندك البلغم. تحلل البلغم معناته انه تستطيع ترده بالايش؟ بالكف. اذا الاسيتال سيستين
في ايش يستخدم؟ اول شيء يعمل اوبنز للداي سلفايد بوند، وبالتالي يعمل ميوكو بروتينز اوف ذا سبيوتم، بالتالي ديكريس فيسكوزيتي، عشان كذا يسهل اخراجه. اليوزز سيستيك فايبروسيس، لانه في حاله تليف الرئه بينتج سبيوتم، وبالتالي ديكريز الفيسكوزيتي والسبيوتم. انتيدوت فور باراسيتامول توكسيسيتي او انتيدوت فور اسيتومينوفين. ادفيرس افكت نوزيا وفوميتنج وايش؟ وبرونكوسبازم وبرونكيال ايش؟ ازمه. ممكن يعمل لي انديوس الازمه، فبالتالي ممنوع استخدامه في الايش؟ في الازمه. المجموعات الاخيره ممكن تستخدمها اللي هي الانتي هيستامين، واحنا تكلمنا عليها، خاصه الفيرست جنريشن. ايضا ممكن تستخدم برونكو دايليتورز، واحنا تكلمنا على البرونكو دايليتورز. احنا قلنا 3 مجموعات رئيسيه: بيتا اجونست، ميثايل اكزانثين، وانتي كولينيرجيك. هذه المجموعات الثلاثه الرئيسيه التي نستخدمها كبرونكو دايليتورز. لو كان سبب الكحه برونكو كونستريكشن، انت بتعطيه ايش؟ برونكو دايليتيشن. اخر حاجه بتستخدم فارنجال ديموليسنت، اللي هي ليش؟ ديموليسنت اللي هي الملطفات، سواء كان المشروبات مثل العسل او الليكوريش، او بتستخدمها ليش؟ الستيم اللي هو ليش؟ الستيم اللي هو البخار ليش؟ الماء. كذا نكون خلصنا اهم الادويه المستخدمه في الكف. شكرا لكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.